الله معكم أحبائي في تقرير شهر يونيو حول الحرب بين روسيا وأوكرانيا. في هذا التقرير سنتحدث حول كيف انتهى هذا الشهر، خريطة السيطرة، خريطة الحرب بين الطرفين. ستجدون مناطق ملونة بالأصفر والأزرق والرمادي، هي مناطق تغيرت خريطة السيطرة، كان هناك معارك واشتباكات فيها. هناك مناطق جرى هناك اشتباكات ولكن لم تتغير، وبالتالي ما ستشاهدونه من ألوان هو السيطرة الروسية حتى نهاية هذا الشهر على المناطق باللون الأزرق. في المناطق باللون الأصفر هي مناطق سيطرة أوكرانية انتهت بسيطرة أوكرانية، ومناطق رمادية باللون الأبيض لم يسيطر عليها أحد ولكن حصلت بها اشتباكات. نبدأ من جبهة زابوروجي، حيث تميز هذا الشهر بمعركة كبيرة وقوية في المنطقة هنا، أدت في نهاية الأمر إلى اختراقات عديدة، خسارة الروس لمناطق، وصل الأوكران بهجمات كبيرة باتجاه بلافني، ولكن كما لاحظتم في الفيديوهات السابقة استعاد الروس السيطرة على هذه المنطقة، وتحولت هذه المنطقة من سيطرة أوكرانية إلى سيطرة يمكن نقول منطقة رمادية. فيما يتعلق بالعمليات في اتجاه أوريخيف، كانت المناطق قد انقسمت بين سيطرة أوكرانية بهذا الاتجاه وسيطرة روسية في هذه المنطقة. أما إلى الشرق منها فكانت القوات الروسية بين أوريخيف وإليابول قد تقدمت في هذا القطاع، فيما ركز الأوكران عملياتهم باتجاه هيركي، محاولين الاختراق أكثر باتجاه مدينة هيليوبول على طول المنطقة هنا، ولا تزال العمليات مستمرة. أما إلى الشمال في اتجاه القطاع الشرقي من زابوروجي، كانت بعد أن حققت القوات الروسية مكاسب في هذه المنطقة، استردت القوات الأوكرانية هذه المناطق، فيما الروس حافظوا على مكاسب إضافية في هذا الاتجاه. أما على صعيد العمليات في اتجاه دنيبرو، ففي الجزء هذا من دنيبرو الملاصق لزابوروجي تلاحظون أن هناك منطقة رمادية واسعة كانت موجودة في هذا الاتجاه. تمكن الجيش الروسي في نهاية الأمر من استعادة السيطرة على بعض المناطق، فيما حافظ الأوكران على مكاسبهم في هذه المنطقة واستردوا السيطرة على إحدى البلدات. أيضا هنا باتجاه ليسني نحو جنوب دونيتسك، كان الجيش الأوكراني قد تقدم وحول السيطرة إلى صالحه. وكما تلاحظون في جبهة دنيبرو مع دونيتسك، كان الأوكران قد شنوا هجوما واسع النطاق في هذه المناطق، استطاعوا من خلاله السيطرة على كامل هذه المساحات باللون الأصفر، وطبعا في هذا الاتجاه تحويل بعض المناطق إلى رمادية، من سيطرة روسية إلى مناطق رمادية. أما على صعيد العمليات في جبهة بوكروفسك، فكما تلاحظون كان هناك تقدمات للوحدات الروسية على طول المنطقة هنا في هذه الجبهة، فيما احتفظ الأوكران بمكسب باتجاه رودينسكي وباتجاه بيليتسكي. وباتجاه دوبروبيليا كانت القوات الروسية قد وسعت سيطرتها لتشمل هذه المنطقة. كذلك الأمر باتجاه درشكيفكا كما تلاحظون، كانت القوات الروسية قد سيطرت على هذه المنطقة. أما في قسنطينيفكا فكما تعلمون كانت المكاسب لصالح الوحدات الروسية على كامل هذا النطاق، كما تشاهدونه في المحيطين أيضا الشرقي والغربي. ولكن بالقرب من شازيفيار كانت القوات الأوكرانية قد استعادت السيطرة على هذه المنطقة هنا، مع نهاية الشهر احتفظت بها. أما على صعيد جبهة كراماتورسك، كانت القوات الروسية قد أحرزت تقدما أوسع من القوات الأوكرانية، فكما تشاهدون هنا القوات الروسية كانت قد تقدمت على كامل هذه الجبهة، فيما الأوكران كان لديهم مكاسب في هذه المنطقة الموجودة هنا وباتجاه محيط أوزيرني ويامبيل. أما على صعيد العمليات في اتجاه ليمن، فكما تلاحظون كانت مكاسب القوات الروسية واسعة داخل المدينة، وطبعا ضغط كبير، فيما هناك تقدم وحيد للوحدات الأوكرانية في هذه المنطقة. على صعيد العمليات كما تشاهدون في شمال دونيتسك، كانت القوات الأوكرانية نتيجة هجوم مضاد واسع شنته استطاعت السيطرة على كامل هذه المنطقة وتحويل جزء من السيطرة الروسية إلى منطقة رمادية. أما إلى الشمال أكثر باتجاه محور بوروفا، كان هناك مكاسب للأوكران هنا، وباتجاه لوهانسك كان هناك مكاسب للطرفين في هذا الاتجاه وهذا الاتجاه، وهنا كان هناك مكاسب للوحدات الروسية وأيضا في هذه المنطقة. أما باتجاه كوبيانسك كانت المكاسب الروسية واسعة النطاق، سواء داخل المدينة حيث سيطرت بشكل كامل
على النصف الشرقي، وفي الجبهة الشرقية سيطرت على كامل هذه المساحة التي تشاهدونها. وبالتالي كان هناك توسع أيضا للجيش الروسي باتجاه شمال كوبيانسك مع هذه المنطقة تحديدا في الشمال والشمال الغربي. أما على صعيد الجبهة في غرب نهر أوسكيل، فكانت القوات الروسية قد وسعت سيطرتها هنا مع توسع أوكراني في هذا الاتجاه. أما فيما يتعلق بالجبهات الأخرى، ففي اتجاه الحدود الروسية الأوكرانية كما تلاحظون مكاسب روسية هنا في خاركيف. أيضا في جبهة فولشانسك انقسمت من فولشانسك ومحيطها وكامل المنطقة هنا. كان هناك تقدمات روسية على طول هذا النطاق، وأيضا في هذا النطاق، وأيضا في وقت لاحق استرد الروس هذه المنطقة بعد أن كان قد اخترقها الأوكران خلال هذا الشهر. انتهت بسيطرة الوحدات الروسية استرداد السيطرة على المنطقة. أيضا نفس الأمر باتجاه ستاريستيا، تقدمت الوحدات الروسية، فيما الأوكران خلال هجومهم المضاد الكبير التي حصل هنا تمكنوا من استرداد السيطرة على هذه المناطق والاحتفاظ بها حتى نهاية هذا الشهر. أما على صعيد العمليات في جبهات أخرى، ففي المنطقة هنا كان هناك تقدمات روسية باتجاه كوزات شلوبان على طول الطريق المؤدي إلى مدينة خاركيف. وفي اتجاهات سومي كانت الوحدات الروسية قد تقدمت في عدة اتجاهات نحو المدينة هنا كما تلاحظون، هذه المناطق باللون الأزرق. وتقدمات روسية في محيط جبهة ميروبيليا كما تشاهدون، أيضا مع تقدمات أوكرانية في اتجاه رياسني كانت قد حصلت نتيجة هجمات أوكرانية وتعزيزات أوكرانية جرى إرسالها إلى هذه الجبهة. أما على صعيد هذا الاتجاه من سومي، فأيضا كان هناك تحركات على طول الطرق الرئيسية التي تربط طبعا سومي باتجاه هذه المنطقة في كورسك الروسية. كما تشاهدون التقدمات الروسية هنا باللون الأزرق. أحبائي، يعني كما تشاهدون كلا الطرفين كان لديهما عمليات في هذا الاتجاه. هناك عدة أمور أذكرها دوما ولكن للأسف كثيرون لا ينتبهون لها، ثم يعاودون سؤالي في التعليقات: كم هي نسبة السيطرة؟ كم هي مساحة السيطرة؟ وإلى آخره. أحبائي، القناة رغم كل ما تقدمه من معلومات وتفاصيل إلا أن تبقى قدراتها محدودة نوعا ما نظرا لعدم توفر الكثير من التقنيات، وبالتالي هذا الأمر يحتاج دعم هائل وكبير وليس على مستوى أفراد، خاصة أنني أعمل لوحدي والقناة يعني كما تعلمون تتلقى دعما من حضرتكم، وبالتالي هذه أمور تحتاج تقنيات لا أملكها. كل ما يمكنني توفيره وحاول توفيره وتقديمه لحضرتكم بأفضل طريقة وبأفضل أسلوب. هذا كان كل شيء حتى الساعة. فيما بعض قد يسأل حول الموضوع في خيرسون، ليس هناك أي تغييرات في خريطة السيطرة في خيرسون. هذا كل ما كان قد تغير خلال شهر يونيو. أي جديد سأوافقكم به لاحقا. تأكدوا دوما من متابعة القناة، دعم القناة، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. لمن يرغب بالدعم المادي للقناة يمكنه سؤالي في التعليقات أو الانضمام لمجموعة القناة على اليوتيوب. وطبعا شكرا لكم دوما على كامل محبتكم، ثقتكم ودعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.